خاوتي الجماعه، كامل les commentaires راهم كيما هكا. Bon، في الفيديو هذا حبيت نشارك معكم الهدف من الفيديو السابق اللي هو فيديو الحصاله اللي شاع بزاف بزاف. Bon، الفيديو تاع الحصاله خاوتي كان فيديو تحفيزي للناس اللي عندهم but باغيين يوصلوا له. السيد باغي يجيب عمره par exemple، ولا باغي يسافر، ولا باغي يشري طوموبيل، باغي يشري moto، عنده هدف باغي يوصل له وما قدرش يوصل له. الحصاله تساعدك بزاف بزاف باش توصل لل but تاعك. Par exemple، مثال، اول حصاله درتها انا في حياتي لقيت فيها 8 ملايين و400 ولا 8 ملايين و200، شريت بها افضل كاميرا واول كاميرا شريتها في حياتي. الكاميرا هذيك دخلت بها دراهم، خدمت بها، دخلت بها دراهم بالك ال double تاع دراهمها 10 خطرات ولا 20 خطره. Donc ساعدتني بزاف بزاف، ساعدتني. الحاجة الاولى خدمت، دخلت راس مال فوقها بالكاميرا هذيك، والحاجة الزوجة ساعدتني اني نلم راس المال تاع الكاميرا. Donc imaginez انت تكون باغي تجيب عمره ولا تكون باغي تخدم تجارة الكترونية وما عندكش راس مال. Donc مرة على مرة حط في الحصاله شيء، لازم تلتزم بالحصاله، ماشي تحطها درك العشية تروح تنحيها. على بالي باللي الجزائريين حطها درك عشية عاود يطلع عليها. حطها ونساها. اذا انت يدك مقعوره تخاف الدراهم يروحوا من يدك، دير حصاله وحط فيها، هذا ما كان. وكيما انا دير principe تاع par exemple دراهم اقل من 100,000 تحطهم ثم، وانت وطاقتك. Par exemple تقدر تحط 10,000 يوميا ولا 5000 يوميا، حط اللي تقدر عليه، حطها وخليها على جهة، انساها كامل، ديرها بلي ماهيش دراهمك، دراهم تاع شخص واحد اخر، وخليها، اخدم. بعد فترة رجعوا لي خبر. Donc اذا عجبكم الفيديو بارطاجوه وحطوا لنا commentaire، وما تنساوش ديرونا abonner في ال compte تاع تيك توك واليوتيوب والانستغرام، parce que رانا نحطوا فيديوهات بزاف مليحة.